السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحه؟ معكم ابراهيم مهاو. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد ليكريتير اخرى اللي هي ليكريتير دو كونفرجونس بور لي فونكسيون كي شونج دو سيني. في الفيديو اللي قبل درنا لي فونكسيون بوزيتيف، هنا ممكن تكون بوزيتيف وممكن تكون عفوا نيجاتيف. اذا على بركه الله، قبل ما نبداو غادي نلونسي واحد التيوريم. Si l'intégrale من A égale B de la fonction, la valeur absolue de fonction f de x dx est convergent. ياك الا كانت لا فالور ابسولي، يعني حسبنا الانتيغرال ديال واحد لا فالور ابسولي ديال واحد الفونكسيون لقيناه كونفيرجون، اشنو غنقولوا اولا شنو كنقولوا؟ الوغ الانتيغرال، حنا كنقلبوا على الانتيغرال دو اف، ماشي لا فالور دو اف عادي. الانتيغرال من A تال B de f de x dx est convergent, ياك؟ ou encore كنقولوا واحد الجمله اخرى ولا واحد سميتو واحد كنيت واحد الجمله اخرى، كنقولوا باللي لانتيغرال من غير كونفيرجون، كنقولوا لانتيغرال باردون l'intégral من A تال B de f de x dx est absolument convergent. مزيان، بحال الا قلتي باش نبينو بلي هاد لانتيغرال يكونفيرج، استعملنا اولا بينا انطلاقا من لانتيغرال دو لا فالور ابسولو دو اف. لقينا بلي لانتيغرال دو لا فالور ابسولو دو اف كونفيرج، الوغ كنقولوا بلي لانتيغرال اي ابسوليومون كونفيرجون اللي هي كونفيرج. مزيان، هذه هي التيوريم. دابا ننتقلوا واحد ليكزومبل باش تفهموا مزيان ان شاء الله. اكزومبل قلنا l'intégral i égale l'intégrale de 0 à 1 sinus de 1 sur x fois logarithme اولا الالين بحال log de x dx. مزيان، هنا الا كتلاحظوا دائما كتشوفوا البروبليم فاش كاين في واحد على واحد، لا يعني واحد هنا واحد لوغ دو واحد زيرو، يعني ما كاين مشكل. زيرو هنا الا قلتي واحد على زيرو كيشكل لنا مشكل، يعني بحال الا قلتي هنا بروبليم اون كوا اون زيرو، يعني البروبليم عفوا البروبليم كاين في زيرو. مزيان، مي غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي نديرو. قلنا حنا خصنا نطبقوا هاد العنوان ولا هاد التيوريم اللي هي خصنا نشوفوا لانتيغرال دو لا فالور ابسولي شحال، واش كونفيرج ولا ديفيرج. داكشي اللي خصنا نديرو دابا. مزيان، قلنا la valeur absolue du sinus 1 sur x fois log de x, il est inférieur ou égal, كما كنلاحظوا sinus de x en général sinus de x inférieur ou égal à 1 et supérieur ou égal moins 1، يعني هنا 1 fois log de x. ياك فهمتوا؟ هاد sinus de x il est inférieur à 1 واللوغ دو اكس هاللوغ دو اكس. مزيان، انفيريور اونكور او ايكال اكوا واحد غتمشي، واللوغ دو يعني هنا فيه هادي غتبقى لينا هي اللوغ دو اكس. ياك الا بغينا نحيدو هاد لا فالور ابسولي غادي نشوفو اكس اللي اش كينتمي اكس هنا ولا هنا عندنا اكس ابارتيان ا 0 0 1 ياك، والانتيغرال او لا فونكسيون لوغاريتم او الالين في 0 1 الي نيجاتيف، يعني الي كرواسون. مزيان، نحاول نرسمها لكم. هنا لا فونكسيون الالين هنا واحد كما كتلاحظوا، هي هذه هي باغ اكزومبل هنا الين لوغ دو واحد ايكال 0، ومن 0 حتى ل 1 هذه راك ها هي شفتوها مثلا الالين ديال هذه هي هنا، يعني توجور ليماج الي نيجاتيف، يعني هنا غادي نقولوا الا بغينا نحيدو هاد لا فالور ابسولو غادي نقولوا انفيريور ايكال ا موان لوغ دو اكس
car logarithme de x في l'intervalle 0 1 il est croissant ولا l'image il est négatif. مزيان كنتمنى تفهموا. كون كانت بوزيتيف مثلا من 1 كون قال لنا هنا x ابارتيان من 1 باغ اكزومبل بلس لانفيني هنا ديما بوزيتيف يعني لا فالور ابسولو دو log دو x il est inférieur ou égal à log دو x. مزيان. ولكن هنا x ابارتيان 0 1 وهذه راه كرواسون في 0 1 يعني موان لوغ. كنتمنى تفهموا. مزيان. لقينا دابا هاد لا فالور ابسولو ديال هاد الشيء اللي كاين هنا انفيريور ا موان لوغ. مزيان. ولا نوضعوا نقولوا اون بوز باغ اكزومبل باش نسهلوا علينا شويه الخدمه. اون بوز لانتيغرال اولا في دو اكس ايغال ا اكس 1. مزيان. البروبليم اون زيرو حنا غادي نعوضوه باكس، من بعد غنحسبوا لانتيغرال في الاخر. اش غنديروا؟ غنحسبوا لا ليميت لوغس اكس طون فيغ زيرو دو في دو اكس وغنلقاو لانتيغرال ديالنا هي موان لوغ. هاد لانتيغرال ديال هاد لا فونكسيون اللي لقينا غنوضعوها هي في دو اكس موان لوغ دو اكس دي تي عفوا لانه كاين اكس هنا دي تي. مزيان. كي تيغال حنا لانتيغرال او لا لوغاريتم اللي هي مثلا موان لانتيغرال دو 1 ا اكس لوغ دو تي دي تي. مزيان. كي تيغال موان لوغاريتم في واحد ليكزومبل اللي درت واقيلا في لا دوزيام فيديو ولا لا تروازيام فيديو كنا حسبنا لانتيغرال دو لوغاريتم دو تي او لا لوغاريتم دو اكس اللي هي تي فوا لوغ دو تي موان تي في اكس 1. الا درتو لا ديريفي ديال هادي راه غتلقاو لوغاريتم دو تي. مزيان. لا ديريفي ديال هادي هي البرودوي لا ديريفي ديال فوا هادي زائد لا ديريفي ديال هادي فوا هادي بلس موان 1. ملي غادي تحسبوا غتلقاو بلي انه غتلقاو هي هذيك. نحسبوها كاع باش تكونوا متاكدين اولا نكونوا نفيريفيو واش هي هذيك. لا ديريفي ديال هذه لوغ دو تي موان تي بريم ايغال لا ديريفي ديال هذه هي ام فوا لوغ دو تي بلس لا ديريفي ديال هذه فوا تي يعني تي فوا 1 سور تي موان 1. هذه الا درنا لها هذه غتبقى لنا 1 ياك 1 موان 1 0 غتبقى لنا لوغ دو تي. مزيان. مع هاد موان راه هي هذه موان لوغ. اذا المهم نتوما حاولوا ديروها في الوسط ديالكم باش تبان لكم ان شاء الله. مزيان. غادي نعوضوا هي موان كوا 1 فوا لوغ دو 1 موان 1 موان ديك موان اللي كتكون هنا في اكس لوغ دو اكس موان اكس. مزيان. هذه لوغ دو 1 هي 0 اشنو غيبقى لينا موان 1 موان اكس لوغ دو اكس موان مع موان بلس اكس اللي هي نحيدو هاد سميتو هاد موان ندخلو هنا يعني 1 بلس اكس لوغ دو اكس موان اكس. مزيان. 1 موان موان اولا بلس اكس لوغ اكس بلس اكس. مزيان. هادشي اللي بغينا نوصلوا ليه. في الاخر اشنو غادي نحسبوا اولا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا البروبليم كاين في زيرو حيت زيرو مازال ما درنا هنا يعني غنحسبوا لا ليميت دو لوغس اكس طون فيغ زيرو دو في دو اكس وغادي نشوفوا شنو غتعطينا واش فيني ولا ماشي فيني. الا كانت فيني يعني كونفيرج، الا ما كانتش فيني ني با كونفيرج يعني ديفيرجون. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا اون كوا لا ليميت lorsque x tend vers 0 du phi de x égale à la limite lorsque x tend vers 0 de quoi? De 1 il y a 1 plus x log de x moins 1. مزيان. moins x عفوا moins x ياك ها هي كما كتلاحظوا هنا moins 1 plus كذا كذا moins x. مزيان. نحسبوا هاد لا ليميت هذه كتبقى لنا 1. هذه الا عقلتوا على القواعد ديال اللوغ الا تلاقات مع اكس ديريكتومون كنعوضوا اكس كنحسبوا لا ليميت دو اكس هذه ما كنتسوقوش لها يعني غادي تمشي لينا لزيرو هذا غتمشي لينا لزيرو غتبقى لينا 1 وهاد 1 راه فيني دونك لا ليميت اكزيست يعني لا ليميت فيني. اشنو غادي نقولوا دو اولا امبليكو لانتيغرال دو 0 1 دو في دو اكس اللي هي هذه. شنو هي في دو اكس؟ يعني هذه ها هي اولا
باردون في دو اكس هي لانتيغرال اللي هي هذه. اعتذر. لانتيغرال دو في دو اكس دي اكس اي كوا اي كونفيرجون. مزيان. من بعد شنو غادي نقولوا امبليكو هاد لانتيغرال ديال هادي كونفيرج. وإلا عقلتو على لي كريتير دو كومباريزون اللي هي المقارنه اللي هي اف هنا جي هنا زيرو ياك. الا كانت هذه كونفيرج يعني امبليكو هذه كونفيرج، يعني لقينا بلي ان هذه كونفيرج. دونك دابري لو كريتير ديكيفال دو كومباريزون l'intégrale de la valeur absolue converge. داكشي اللي غادي نديرو امبليكو دابري لو كريتير دو كومباريزون، لانه الكريتير دو كومباريزون اللي استعملنا هنا يعني المقارنه. مزيان. لو كريتير دو كومباريزون on a l'intégrale من 0 حتى 1 la valeur absolue sinus de 1 sur x fois quoi fois log de x dx et quoi est convergent او لا converge بحال بحال. وغادي نجيو دابا سميتو غادي نجيو التيوريم ديالنا. الا كان لا فالور l'intégral de la valeur absolue converge donc l'intégral l'intégrale de f est absolument convergent donc il est converge. المهم بحال implique que l'intégrale de 0 à 1 sinus de 1 sur x log de x dx et quoi كتقول ليه في الاول absolument convergent. اسمحوا لي الا كنت تسرع. implique que l'intégrale de 0 1 sinus 1 sur x log de x dx et converge. لان absolument راه implique que converge. absolument convergent implique que converge. مزيان. المهم كنتمنى تفهموا. سمحوا لي الا كنت تسرع في الفيديو. كان معكم ابراهيم مها، وما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب الا كان اول مره تفرجوا في الفيديو، وما تنساوش ديروا لايك وشي كومونتير زوين. والسلام عليكم بالتوفيق للجميع.